السلام عليكم حبيبات ديالي، شخباركم؟ كيف الاحوال؟ كيف درتو مع هذا الجو اللي هو بارد وبدا كيبرد لي الحال دابا. جيسبر كو فوز الي بيان، كونتو شي شويه ديال المناعه ان شاء الله باذن الله قبل ما يجي ما يوصلنا الفاكسان، قبل ما يبداو يديروا الفاكسان بيان سور الناس. جيسبر كو انا كنفضل انه نكونوا مناعه ديالنا غراس بيان سور او برودوي كو نو افون لي برودوي كو نو افون في البلاد ديالنا اللي هما متميزين وزوينين. فوالا بيان سور اللي غنهضر اليوم على واحد الموضوع اللي هو مهم بزاف وكيشمل بزاف ديال الناس، وبما انه بحكم بيان سور بزاف ديال الحوايج اللي كنشوف يوميا تقريبا في عند الاطفال، وهو انا كنقول دائما انه الوالدين سورتو عاد كيكون واحد النظره فشي شكل على التعليم وكيفاش لي ميتريس ولي ماتر بيان سور الاساتذه والاستاذ كيفاش كيتعاملوا مع ولادهم مع الاولاد. بيان سور ساشي كو ما كاينش شي استاذ، ما كاينش شي معلم، ما كاينش شي واحد زعما صراحه اللي كيدي الامانه كما يجب، ما كيبغي مصلحه ديال داك التلميذ. وجميع الاطر وجميع الناس كيبغيو دوك الوليدات يكونوا احسن بحال وليداتهم، كيتعاملوا معاهم بحال انهم هما وليداتهم. هادشي اللي خص الناس يعرفوا. بيان سور انا اللي كنشوف بزاف واللي هو كيتكرر راه عباد الله الناس. انا كنوصل لكم واحد الميساج اللي هو بعدوا تو سكي ريزو سوسيو على ولادكم، بعدوا تو سكي طابليت، بعدوا تو سكي تليفون. ما تحاولوش تقولوا انا دابا انا ما مسالياش، انا غادي نخلي نعطي الولد. اولا حاجه كتدارس دائما هذه مفروغ منها، ما يقولش شي واحد ما كيديرهاش، وهي اشنا هي وكيف كيطلع الولد لا فواتور ولا كيلقى با ولا مو كياخذ التليفون. او الوالدين اش كيديروا؟ بما انه هذاك التصرف كيجعلهم يلقاو بلوس دو طون باش كيلهيو داك الولد، وكيلهيو في كيلهيو في واحد الحاجه اللي هي دي ريزو سوسيو في يوتيوب في هذه. ساشي كو انه هادو الوليدات دابا ملي كنوصلوا لواحد المستوى في القسم كيبداو امبلوي دي مو فولغير في القسم، كيامبلوي في دي مو فولغير مع صحابهم مع لي كامارات ديالهم. كيقولوا شي حوايج ما لا علاقه مع داكشي اللي خصو يكون في الواقع ديالهم. سو سون دي زونفون خصهم يعيشوا الطفوله ديالهم. فوالا هذاك الشيء حنا خص التربيه، خص الناس او الوالدين يتعاونوا مع الاطر، يتعاونوا مع الناس اللي كيربيو. التربيه وهي تربيه سي فري هو غادي يخاف في الدار يامبلوي اي مو فولغار انه تعلموا مع ان كامارات ديالو، مع شي واحد وراه ليه ولا وراه شي حاجه ولا في لي ريزو سوسيو. ساشي كو الا ما عندكمش لو كونترول بارونتال ما تعطيوش التليفون لوليداتكم. راه كيدخلوا اليوتيوب، راه كيشوفوا بزاف د الحوايج في يوتيوب. هذه انا نقولها لكم من هنا، كيشوفوا شي حوايج نتوما راه غايبين عليهم. اطفال دماغهم تخيلوا معايا مع سمدو هاد الاثنين والشوف ولا بارول والنطق. ومهم هاد الحواس ديالنا اللي هما نورمالمون خصهم يستعملوا في القسم، خصهم يستافدوا منهم، وهما السمع و لاتونسيون ديالهم اللي هي شوف راه ما كتستعملش مازال. Obligé de répéter plusieurs fois la même chose alors qu'on l'a dit au départ et on la répète. Ça veut dire شو وقع لهم السمع ديالهم صافي نعس. علاش انه هاز التليفون هاز الريزو سوسيو ولا هو خايده في يديه صافي نعس بحال تيبنوتيزا. سي بون السمع ما كيبقاش يخدم عنده. خصنا نديفلوبيو لهم ليكوت كون ابل ليكوت اكتيف. خص ليكوت ديالهم تديفلوبا. راه ساشي كو انه ما حدنا كنعطيهم التليفونات، ما حدنا حنا مهني منهم، نعطي لهم لي طابليت وتهناو وفاير دوك لي جو اللي تيقولوا فاير ما عرفت شنو، هذوك لي جو ديال لا فيولونس. هادشي كله هو اش تيدير؟ انما كيخرب لهم لي سيلول ديال دماغهم، وكيخرب لهم حتى وديناتهم، وكيخرب لهم حتى الشوف ديالهم. فراسكم حتى الشوف، حتى الشوف كتلقاه كيميز عنده المعادله قدامه، كيشوف واحد لو شيفر ماشي هو هذاك اللي عطيتي، كيغلط اغلط. وهادشي كينعكس على اش لي نوت ديالو، كيتعكس على بزاف ديال الحوايج. انا حاجه وحده كنقول دائما عافاكم وليداتكم بعدوا عليهم توسكي ريزو سوسيو لحد خليهم بعدا تيوصلوا ان سيغتان ناج. بعدا يوصلوا ان سيغتان ناج راه ما بقاوش كيديوها حتى شي حاجه، ولا واحد ميم لي كونسين ديال القسم ما كيحترموهمش. بزاف د الحوايج كيجيو دي رومونتي، والناس كيقولوا واه كيفاش انا ولدي داير هكا، وكيقول لي وانا كيجيوك كيقول لي راه ولدك داير. لا ولدك داير فعلا باسكو صافي هو كيجي كيفرغ في داك سميتو. ما بقاش داك الاحترام، ما بقاش.
إلا من رحم ربك. Ceci ne veut pas dire qu'il y a des enfants qui sont adorables رائعين تبارك الله اللهم بارك. ما عندي ما نقول باسكو كاينين الوالدين اللي واعيين شويه وكاينين الوالدين اللي تيمشيو فريمون في داك المسار ديالو. انا غير كنقول باسكو انا كنشوف في عائلتي كنشوف في لونطوراج ديالي المراه عفاك غتهضر مع سافوازين غتهضر مع لا فامي ولا شي حاجه صافي ولدي غيسكتني غنعطيه فوالا نعطيه التليفون وتلا ما عرفتوش ليش دخل بعدا ما عرفتوش اشنو شاف وخلاص حنا ما نعرفوش. كنعرفوا انه الا ما كانش الكونترول بارونتال في التليفون ولا اي جهاز عطيتيه لولدك ساشي كو غيدخل اي حاجه وغادي يشوف اي حاجه واخا سو ني با بيرمي ا سون اج. فوالا انا هادشي اللي كنبغي نوصل للوالدين سورتو الاجيال ديالنا وليداتنا اللي خصهم يطلعوا مربيين يطلعوا راه شي راه كنشوفوا يوميا تقريبا في لا فامي في لونطوراج بارتو في لو طرافاي بيان سور بارتو جو في سي لا ميم شوز كي سو ريبيت اي سا سو ريبيت. فوالا حاجه وحده كنقول لكم راه كتخربوا لي سيلول ديال وليداتكم ديال الدماغ ديالهم راه ما يخرجوش دي جيني باسكو او كونترير باسكو هذاك الشيء دوك لي الحواس ديالهم الطبيعيه ما كيديفلوباوش مزيان. الولد جالس بحال فيه الضوء كيجلس بحال كله il vibre et super actif il devient super actif parce que tout le temps toute la journée هو شابر في هذاك التليفون شابر في هذيك لا تابلت et devant la télé devant le jeu on est en train de les détruire au lieu de les construire. انا هادشي اللي معلاش هضرت عافاكم حنوا على وليداتكم ايميلي essayez d'enlever les appareils parce que ça les détruit au lieu de les construire. Voilà, concentrons-nous surtout à développer leur écoute. bien sûr نعمة النظر باسكو راه كيمشي ليهم بيان سور راه كتوصل لواحد 8 د الليل راه مابقى كيشوفوش مزيان. Voilà, comment parler, comment diriger une discussion. Je vois les enfants maintenant. Ils emploient des mots qui les mots ils essayent pas de construire des phrases courtes, simples et correctes. Au contraire, c'est des mots, c'est du français parlé, c'est même pas du français. On sait même pas ce que c'est. Voilà, apprenons à nos enfants les bonnes règles. De toutes les langues bien sûr. J'aime bien que ça l'anglais, le français, l'arabia, une autre langue bien sûr prochainement bien sûr en essayant de les développer. نعاونهم ne serait-ce شويه باش يبعدوا على هذوك les moyens bien sûr de les réseaux sociaux et tout ça. هادشي راه كلشي كيعرفوا انما كنتغاضوا عليه وكنتسمعوا عليه. Voilà, c'est tout ce que je veux dire. Voilà. اليوم هاد النهار عطيتكم بحال les informations. Essayez d'aimer vos enfants. Et c'est ce que je veux dire. ما بقاش انا ولدي دار نضربو ولدي دار ندوا غادي يولي داك الولد à chaque fois qu'il répète la même chose et à chaque fois il va dire les mêmes mots et il y a personne pour l'écouter. Ce que je remarque également c'est que nos enfants ils parlent à haute voix. Pourquoi? Parce que certainement on les entend pas. Parce que quand tu parles à un enfant, non, arrêtez, c'est pas ça. Il faut qu'il ait vraiment un discours qui est normal, avec une voix normale d'un enfant. Mais on dirait que ce interlocuteur, il ne l'écoute pas. Ça veut dire que les parents, ils n'écoutent pas leurs enfants. Ils les écoutent pas. Ils vont pas jusqu'au bout de leur souffrance. Ouais, ils souffrent de quelque chose, ils veulent l'exprimer. Voilà, j'ai un dit, attends, exprime-toi normalement, sans pleurer. Normalement, dis-moi les mots dans une phrase. Ouais, aidez vos enfants. Aidez-les. D'accord. Je vous aime. Merci beaucoup حبيباتي. الله ينوركم والله يعطيكم صحيحتكم يا ربي والله يرفع لنا هذا الوباء. À très bientôt les filles.